ال QLED TCL 32 S 5 K، احسن ما كاين في الجودة ديال ال QLED في الحجم الصغير. نسى عليا ال Full HD، نسى عليا ال HD. شوفوا ليا الصوره، الصوت، اللون، اي حاجة عطيها قيمة ديالها، ما ندويوش عليها. شوفوا احسن qualité كاينه دابا في طرون. والحاجة اللي كتميز هاد ال version وهاد التلفازه خصيصا على التلفازات كاملين هي الجودة ديالها. ونزيدكم عاوتاني حتى بالنسبة للل level في ال QLED ديالها شي حاجة هاربه، la bande ديالها كما كتبان هنايا. ونزيدكم عاوتاني في هذا الكادر هذا راه métal ورقيق بزاف. حاجة اخرى اللي كيميزها بان TCL شي حاجة عندها Google TV officiel. ونشوفوا عاوتاني les options اللي زايدين فيها، بان فيها ال HDR 10 وال port ديال HDMI فيها جوج، ال USB فيها وحده، وزيد عليها عاوتاني بان فيها ال RJ 45 وال TNT وال récepteur intégré. نشوفوا ال home ديالها عامر في اي حاجة بغيتي، ونشوفوا تا بلاصة les applications حتى هي، ها هي application اللي بغيتيها كاينه حاضره ناظره. ونشوفوا عاوتاني ال télécommande ديالها vocale souple وانت كتحكم فيها كيما بغيتي. صراحة اخر موديل عندنا في TCL، الموديل الاخر في ال QLED في 32 pouces، ال garantie كاين وكتسناو les commandes ديالكم. مرحبا بالجميع.